نحن بجوار الأرز، مطرح ما رشيد سجل نشيد بلادنا بدم الشهيد. لولا سمحتوا توقفوا للافتتاح ومع بعضنا نردد سوا قول النشيد، النشيد الوطني. نرحب كلكم، اهلا وسهلا فيكم. بدنا نعتذر على عدم يعني وجود اماكن للكل تليق فيهم، لانه الاماكن للكل المعزومين بالقلب، وحضرتكم كلكم بالمقام الاول وبالصف الاول، بس الصف قصير، شو بنعمل المطبخ. صاحب الرعاية، اهلا وسهلا، ما شفتك. صاحب الرعاية وزير الثقافة ممثلا بالأستاذ غازي صعب مدير المكتبة الوطنية في بعقلين، حضرة العماد قائد الجيش ممثلا بما لا أعرف اسمه، هذا كتبه محمود وطني، حضرة رئيس الأركان السابق اللواء شوقي المصري، حضرة رئيس حركة لبنان الشباب الأستاذ وديع حنا، السادة ممثلي معالي الوزراء مروان حمادي، نعمي طعمي، محمد الحجار، علاء درو، الدكتور عصام نعمان، الدكتور بيار دكاش، السادة القضاة والمحامين والأطباء والأساتذة ورجال الأعمال وفاعليات المنطقة، الهيئات الصحفية ووسائل الإعلام، مجلة صوت الشوف، مجلة أضواء الشرق، مجلة حضارتنا، مجلة صوت الشاعر، السادة الشعراء ورؤساء الجوقات الزجلية، الجمعيات الثقافية والاجتماعية والنوادي والروابط، وبعدين المشايخ الأجلاء والشعراء المشايخ والسيدات والسادة الكهنة الأجلاء، كلكم حفل كريم. أهلا وسهلا بكم في كفر نبرخ وفي هذا المكان الجميل بالذات قاعة الشلالات، بمناسبة توقيع كتاب الشاعر الصديق محمود أبو إسماعيل السادس قمح البيان. اعذرونا إذا نسينا حدا من اللازم يترحب فيهم. اختبي يا شمس يا غيمات فلو، حضور الحفل بالساحة تجلوا، الزجل ببلادنا مع كل شتلي مثل العطر بيفوح بمحله، بضيعتنا إلو مع كل فتلي لغز عيالها بتعرف تحله. أنا بسنين عمري الزينت لي مواقف حد شعاره اللي فلو، عرفت إنه الناس اتطيبت لي إذا الأفكار سبك الشعر حلو، بيكون الرب من عنده بعتلي صورة تجسد الموضوع كله. أنا بيناتكم في كتار مثلي، بعرف كل شاعر من مطله مش مشهور، بتشوفه عغفلة بيحكي بيكتب وبفش غله، انحشرته بيرتجل ردي عتيدي، ولكل مناسبة بيكتب قصيدة وما بده من حدا شاعر يقله. وحتى عروس الشعر دمعتها تسقي بأرض العز وردتها، بتعرف. كفر نبرخ لها تقدير، عاشت مع التاريخ قصتها. تاريخ لبنان الأمير بشير وحكايته مع سن ديانتها، هي ضيعتي وبأصدق التعبير من أهلها ومن طيب طينتها، لما قسي عليها الزمان كتير وتفرقوا أركان عيلتها، عاد اجتمع شمل الأهل تيصير صورة جميلة عن حلاوتها. الشيخ والخوري التقوا بتفكير تيزينوا عطول سمعتها، بدرب الكنيسة بتسمع التكبير وبيصلبوا عدلوا بخلوتها. فرنبرخ البدها ترحب بخلانها بلسان ريس ضمن قلبه صانها. وقت الشعر ممنوع بالجلسة الضجيج، كل ما التقوا الفرسان في ميدانها. فيها ما بين الشعر والإلفي مزيج، حتى الثقافة دينها وعنوانها من شرنقة إيمانها بتغزو النسيج، بدلة محبة بتلبس بإيمانها، من زهورها بفوح عطول الأريج، طلت صباياها وحلا شبانها. بترول ما فيها مثل أرض الخليج، بترول ما فيها مثل أرض الخليج، فيها رجال بيتعبوا من شانها، وحالف ما بده يترك الكرسي بهيج تيكمل مشاريعها بصدق ووفاء ويصير أغلى من الذهب دلغانها. كلمة الناقد المتذوق للشعر وخاصة الزجلي صديق الشاعر محمود أبو إسماعيل رئيس بلدية كفر نبرخ الأخ الصديق بهيج الدلغان. المنبر لك. مساء الخير. الحفل الكريم، مرحبا بكم في محراب الشعر والأدب، ضيوفا أعزاء وأصدقاء أوفياء وأهلا أحباء. جئتم لتباركوا للصديق الشاعر محمود أبو إسماعيل بمولوده الشعري الجديد قمح البيادر، لينضم إلى أشقائه الخمسة وليزيد عن غنى المكتبة الزجلية. ولأني لم أطلع على الديوان بعد، فلن أسمح لنفسي بالتحدث عنه، متوقعا أن يكون كسابقيه طافحا بالأحاسيس، مزدانا بالصور الشعرية الجديدة، ذاخرا بالمواضيع الوطنية والإنسانية والاجتماعية. لذلك سأكتفي بكلمة عن الشاعر وعن سبب استضافة كفر نبرخ وبلديتها لهذا اللقاء. قد يتساءل البعض: لماذا تستضيف كفر نبرخ حفل توقيع ديوان الشاعر محمود أبو إسماعيل الذي لم يرد اسمه على سجلات نفوسها؟ والجواب بسيط جدا. أولا، لأن الشاعر قد يولد في قرية معينة ووطن محدد، ولكن عند تفتت موهبته يصبح ابنا للوطن، كل الوطن، بل للإنسانية، كل الإنسانية. إن العلاقة التي تربط محمود أبو إسماعيل بكفر نبرخ وأبنائها أكبر من كل سجلات النفوس وأخرجات القيد. فمحمود هو ابن كفر نبرخ بالروح، أحبها وأحبته، شاركها أفراحها وأطراحها بلهفة الابن البار، متجردا عن المادة. غنى لعرائسها وعرسانها، زف شهداءها، واسى محزونيها بدموع قصائده ومراثيه، أحيا حفلاتها، وزرع في بيت من بيوتها وردة من بستانه، هي كريمته الفاضلة التي تزوجت بأحد أبناء بلدتنا. فلا عجب أن تكون وفية، أن تكون كفرنبرخ وفية لمحمود، فاتحة صدرها له في كل حين. أيها الحفل الكريم، كم نحن بحاجة إلى مناسبات ثقافة وإلفة كهذه المناسبة، فوطننا بحاجة إلى المحبة والكلمة الطيبة. لقد تعبنا من المناحرات السياسية والتشنجات، لقد مللنا من حروب الآخرين بنا، تارة على أرضنا وطورا على أرض الآخرين. وطننا الفريد الذي وهبنا إياه الخالق يشتاق إلى أغانينا لا إلى رصاصاتنا، وإلى تكاتفنا لا إلى تفرقنا. سنزرع روابيه وأوديته وسهوله وردا وزنابق لا بارودا ودخانا، وأن نحفظ دماءنا لنبذلها دفاعا عنه في وجه عدوه، لا أن نفرط بها في الزواريب والأزقة لأسباب تافهة. أيها الشاعر الصديق، مبروك لك مولودك الجديد، وأكثر الله من أمثالك. عل المحبة تنتصر على الحقد، والفكر ينتصر على الرصاص، وتزداد الأيدي الساعية للبناء والتقدم، وعسى أن تبقى بيادرك عامرة بالغلال، وقمحك لقمة طيبة لقرائك وسامعيك. أخيرا، أرحب بكم جميعا في بلدتكم كفرنبرخ، بلدة المحبة والتآخي، بلدة السلم والعيش الواحد، بلدة الطيبين الأوفياء لبلدتهم ولقائد المسيرة. أهلا وسهلا بكم. شكرا لحضرة رئيس بلدية كفرنبرخ الأخ بهيج الدلغان على هذه الكلمة القيمة. فاتنا أن نرحب باسمي وباسم بلدتي وباسم الشاعر محمود أبو إسماعيل وباسم حركة لبنان الشباب بالسيد ممثل مدير مخابرات الجيش اللبناني العميد الركن أدمون فاضل المقدم وجدي دمج. أيضا حضرة ممثل اللواء مدير عام الأمن العام رئيس دائرة أمن عام جبل لبنان الثانية المقدم كمال صفا، أهلا وسهلا بكم. مؤمن موحد بالبداية والختام، ثوب الكريم مزين بالالتزام. والشعر صورة شافها وصاغ الكلام مثل ما شاف بصدق رب الأنام. سامي الاسم، سامي الفعل، سامي المقام، سامي الفكر، سامي القصد، سامي الهيام. عنده مع العرفان سمعة واحترام، وشيخ القوافي والثقافي عالدوام. كل ما سمعته بخايله حامل سهام، والقوس عنده فكر بالكلمات هام، المعنى علام بجذع أرزي معلقه، وكل ما بيرشق سهم بيصيب العالم. الشاعر الشيخ سامي أبو المنى، رئيس اللجنة الثقافية لطائفة الموحدين الدروز، أنت صاحب البيت، لك الكلمة الأولى والثانية وكل كلمة، والمنبر لك، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. كتر لنا اياهم. مساء الخير. في البداية، وبعد أن سمعت المقدمة، أقول: أب وشيخ كلانا مجد أمتنا، إن ما التقينا ارتقينا في مهمتنا. لبنان منا وفينا، نحن نحضنه في الدير دوما وفي أحضان خلوتنا. أنقل إلى أخ الصديق الشاعر محمود أبو إسماعيل بداية تحيات سماحة الشيخ العقل الشيخ نعيم حسن، نبارك لك وللشعر ولشعراء الزجل ولكفر نبرخ ولدير بابا وللشوف وللبنان هذه النهضة، نهضة الشعر والشعراء الذين أن نتمنى أن يحملوا دائما رسالة لبنان التي هي رسالة الأخلاق، رسالة القيم، رسالة الوطنية الصافية، رسالة المحبة، ورسالة التوحيد. وبداية أقول طالما أن الجو جو الشعر فلتكن الكلمة شعرا. الشعر توق للعلا ونشيد، الشعر توق للعلا ونشيد، نبني على إيقاعه ونشيد. منه المرصع بالجواهر جيده، وعليه منه قلائد وعقود. منه المحمل بالمعادن إنما لون يشع وقلبه تقليد. منه الزوان الهش عند حصاده، منه الأصيل الطيب المنضود. الشعر مثل القمح نبض حقوله، أبياته بالمكرمات تجود. من كل سنبلة رغيف طيب، من كل بيت شيق عنقود. هذا غذاء الجسم خبز كيانه، من دونه لا يستقيم العود. والشعر روح الروح يصقلها متى صدأت فيزهو درها ويعود. الشعر دون الحق ليس بنافع، كالتبن دون القمح ليس يفيد. ويكون محمودا إذا ما الروح غذاها بقمح بيادر محمود. ويا موهبة الزجل حني تمني تفيدي شعر وعلينا تمني. أنا مش طالب بهالفن شهرة، لكن في إلي عليكي تمني. احمليني عكتف وردي وزهرة لمطرح ما رضا ربي التمني. ما بدي تاخذيني فوق مهرة عدرب مزين بطني ورني، بدي الموهبة عجناح طهرة تحلق بالصفا فيي. تهني نفسي بسرها المضمر وجهرة عند ما بنغمة الحكمة تغني. وبدي هالجبل، وبدي هالجبل يشمخ بوهرة وشموخه يكون بالتوحيد جني. وبدي كل مشارك بسهرة انقل صورة المعروف عنه ينقل صورة العرفان عني. وحرثت الأرض وزرعتها حبايب، ولها رجعتهم أهل وحبايب. وغرست بقلبها القمح وغرزته، وسقيت دمعتي من قلب ذايب. وعند ما سنبل وذهب غمزت وحصدت بموسمه والجو طايب. وطحنت بعد ما حب وفرزت، وفصلت عن اللي مفوفش وخايب. وعجنت عند مبريقي كرزت، ونطرت تختمر ما عاد سايب. وعنار الحب والنخوة خبزته وأكلت رغيف غذاني بشبابي، وعدت أزرع قمح والشعر شايب. ويا أبو إسماعيل يا شلال هادر، يا نعمة موهبي من رب قادر، يا فكر معلمين ومعلمين وعتاج معلمينه من النوادر، يا شاعر كل أهله مكرمينه بحمى لبنان من كل المصادر، اللطافة كلمته والخير دينه، ولا مرة كان مستهتر وسادر. ويا ليث من الجبل هيبة عرينه، يا ما رجفت بالليل غادر، ويا سيف بالتحدي صاقلينه بحد وخط شي وارد شي صادر، يا صوت الشوف لما يقول مين اللي بده يجرب بجهله يبادر، برد الرعد بصرخة حنين وبخلي الغيم من خوفه يغادر. يا شاعر من حنى مرة جبينه ولا خبى سلاحه بالشوادر، بيساره السيف والحكمة بيمينه، وجاي اليوم تيوزع محبة على كل الناس من قمح البيادر. محمود بو اسماعيل معروفي من دير بابا مناصفي، شوفي قالوا هداك القمح نيالك، قلت الأرض بالخير معروفي، شو بقدر بغني بأفضالك ويرد على المعروف معروفي، ما جيت زيد شوال عغلالك جاي لحتى بيدرك أوفي، ما في رمح مسقول بيطالك ولجنينتك بالسر مقطوفي، كرمك على درب الناس غنى لك جود وكرم بقلوب مشغوفي، مش هم لو لقسيت عحالك درب الورد بالشوك محفوفي، شعرك أرز عم يحرس جبالك وكرمال أرزك حاضرة سيوفي، والسنديان العايش ببالك اكتبها قصيدة عز موصوفي، بالشعر خلي سطوة خيالك عإرث جد الجد معطوفي، لكن مثل ما السيف نادالك باللطف داوي قلوب مكسوفي، برزق المحبة عرم سلالك وخلي البيادر ستف مستوفي، عم خايلك شامخ عم خايلك شامخ على تلالك، وكفوف عزك شابكي كفوفي، وطربوشك ملبق عشروالك وحطه عوجه الانس ملفوفي، ما اشرفك قاعد بعرزالك فلاح مكفي وزاهد وصوفي، وما أجملك شاعر عموالك جوقات العصافير ملهوفي، ولما السواقي ترقص قبالك بتحكي معها وبترد هي تقول بدي حروفك تكتب حروفي. ويا شعار على الكلم التقيت، بزجل لبنان للقم ارتقيت، مثل ما العسكر بيحمي ترابه انتو بالشعر أرضه حميتو، ومثل ما البيت عمدان وصحابه انتو للوطن عمدان بيتو، تراث الحب والإلفي كتابه انتو الكاتبينه، وما اكتفيتوا وجمال جبالنا القلوب ذابوا بحبه قد ما بوصفه اعتنيتوا، وشموخ الأرز جدد له شبابه زجلكن كتر ما بمجده حكيتوا، ووطنكم بالوفا لبستوا ثيابه، وعصخر جدودكم صرحوا بنيتوا، ومن المعروف جمعتوا حسابه، ومن العفي لبعتوا ولا اشتريتوا، تصرتوا رمز لبنان ونصابه، إن حضرتوا بتكتمل جلسات مجده، ما بيدوي نشيد من تخيتوا. يا بيدر المعروف يا حبي، من قمحك الحب بألف حبي، فاتح بوابك للكرم والجود، تالناس كل محتاجة تتعبي، حبات قمحك أفضل الموجود، عزرعها القلوب من كبي، حبة أخوة بهالجبل بتعود، وكل ما الربيع يطل بتلبي، وحبة حلا بتمجد المعبود، وحبة تقى عكتافها جبي، وحبة بساطة بمنظر العنقود البين الورق والشمس متخبي، وحبة ضيافي والفرح معقود، وبالدست قمح وبالجرن كبي، وحبة شجاعة ومرجلي وزنود بتفجر الأرض بفرد هبي، وحبة غضب والمعتدي مطرود، وحبة شهادي متوجة بطبي، وحبة دفا وحبة ندي وبرود، بالصيف ألفي وبالشتي محبي، وحبة أدب بالشعر عم بتجود، ومع كل حبي صوت متنبي. هيدا الجبل لمواسمه مشهود على الخير والإيمان بربي، دخلك يا واهب بيدر المعهود، تبارك الحبي بكل حبة أرض، وتحمي أرض لبنان يا ربي. الكلام من الشيخ سامي بن منى، شكرا على القصيدتين، وأنت شاعر الصناعتين الفصحى والزجل. حمدون، فيك من الجبل قيمة والسمة، لو زارك الأعمى بيشفى من العمى. حمدون، فيك من الجبل قيمة وسمة، لو زارك الأعمى بيشفى من العمى. فنان، شاعر، كاتب، وفكره نمى، بين الأدب والدين بالرب احتمى. كاهن رفيع الشان صاين للحمى، بألفي ومحبة ومعرفة اسمه سما. بيشوف صورة ناقصة قوة ودمى، بفكره بمسرحها تتطلع مثلما الفادي، بمحبة خطها وقطفة ظما. حامل صليبه ع طريق الجلجلة، ثابت بإيمانه تيوصل على السما. الأب الدكتور مدير عام إذاعة صوت المحبة، الشاعر والأديب والناثر فادي ثابت، أهلا وسهلا بك في كفرنبرخ، شرفتنا. مساء الخير. هيدي بدنا نعطيها شوي. من فترة كان مطلوب مني إنه أحكي بإحدى المناسبات، يلي لفت لي نظري إنه بين هالناس اللي موجودة كان في مرة ختيارة، ختيارة كتير يعني. أنا كنت عم أقول القصيدة وهي كانت مبسوطة وعم بتهز براسها، ساعة تعمل براسها هيك، ساعة تعمل براسها هيك. لما خلصنا وطلعنا بتيجي لعندي بتسلم علي وبتقلي يا أبونا يحرس دين بطن اللي حملك. شو هالقصيدة الحلوة؟ انبسطت بيني وبين حالي، لأنه عادة الخوري لما بيوقف يوعظ الناس بيقولوا له يا أبونا طولت، أو الناس بيقولوا له يا أبونا احترقت الطبخة. بس لما بيجي لعنده شخص بيقول له حكيك حلو بينبسط. فقد ما انبسطت أنا جيت لعندها لهالمرة وقلت لها يا خالتي أنا بشكرك، بس قولي لي شو اللي عجبك بهالقصيدة. قالت لي يا حسرتي يا أبونا ليش أنا بسمع؟ إن شاء الله. شرقي يا شمس شرقي يا شمس ع مطلع قصيدي، ارسمي لوحات لبنان المجيدي، بإيد النور باب الدهر دقي، اندهي نسمات بالوادي شريدي، عزمي صنين صخر الصمت شق، اركعي عشلوح أرزتنا العنيدي، وبكاسك من كروم السمر نقي شرابك، واسكري بخمرة وطننا بحضورك بدية السهرة السعيدة. كيف البداية بهيك موقف يا ترى؟ كيف البداية بهيك موقف يا ترى؟ أصحاب الفضيلة والآباء الحاضرة مع ناس بهالأرض بالصدفة التقوا بديوا حياتهم بطريق مغامرة، مشيوا سوا إخوان عم يترافقوا، إيدين سمرة عالزنود مشمرة، وعيون عالي بالنجوم تعلقوا، تحدوا القدر داسوا الخطر، أفضل بشر انتو خميرة مخمرة. يا شوفنا، يا شوفنا بالقلب باني مقعدك، والكون نقطة بسعادة سرمدك، قاعد ععرشه الرب من قبل الدنيا جنة خلق على الأرض لما أوجدك، ومن بعد ما هالكون خالقنا بني بميرون طاهر من خلوده عمدك، والأرز رمز الرب عمره ما حني، فوق الجبل اسمك حمل كل الأمل، لما اكتمل هالكون الله خلدك. من هيك أرض الشوف شاعرها أصيل، من هيك أرض الشوف شاعرها أصيل، بيادر القمح اللي زرعها يضمها، بينحت بفكره الشعر بضربة زميل، يوعي القوافي الغافية عائمها. حبروا صلاة، حبروا صلاة بمخدعه شعره جميل، بيسقي الكلمة الباس شفة تمها، ومع كل صرخة آخ بحت بو اسماعيل شعره دوا، ببلسم جروح العليل نوقع قصيدي نخ دهري لمها. مع كل صرخة آخ بحت بو اسماعيل شعره دوا، ببلسم جروح العليل نوقع قصيدي نخ دهري لمها. زوان السياسي نابت بغلاتنا، زوان السياسي نابت بغلاتنا، وحقد الكراسي قصمت بيناتنا، وكذب اللي بيقول لك انت خيي بالوطن من ميل تاني البغض عامي ذاتنا. زوان السياسي نابت بغلاتنا، وحقد الكراسي قصمت بيناتنا، وكذب اللي بيقول لك انت خيي بالوطن من ميل تاني البغض عامي ذاتنا. وحتى البيادر تطلع بهيك زمن، لازم القمحة نزرعها بدياتنا، تتموت عن كذب السياسي والفتن، وتعيش أرزي فوق تلي تشوفنا تحني علينا تلفنا تنيناتنا. كتابك يا ابو اسماعيل انت مدونو، معروف منك بالسياسي ملونو، كون السياسي بيزهروا ما بيعقدوا، قمحك بيادر حب منه تمونوا. كتابك يا ابو اسماعيل انت مدونو، معروف منك بالسياسي ملونو، كون السياسي بيزهروا وما بيعقدوا، قمحك بيادر حب منه تمونوا. جمعت التلج والنار لحنك أنشدوا، خبز وملح قصدان حلوة تعنونوا. كتاب الكرم عضرب الله عبدوا، دموع الذهب قدام خلقك ينحنوا. هودي الماضي كتبتهن تيشهدوا، منهن مكاتب شعرنا عم يختنوا. وخامس كتاب اليوم جاي عمدو، وبصدر بيت الشعر بدي سكنو. مثل الحدود الخمس بصدرك انت، وجروح الله الخمس صدري بيسكنو. كتابك يا ابو اسماعيل انت مدونه، كتابك يا ابو اسماعيل انت مدونه، معروف منك بالسياسي ملونه. كون السياسي بيزهروا وما بيعقدوا، قمحك بيادر حب منه تمونوا. جمعت التلج والنار لحنك انشدوا، خبز وملح قصدان حلوة تعنونوا. كتاب الكرم عدرب الله عبدوا، دموع الذهب قدام خلقك ينحنوا. هودي الماضي يشهدوا، ومنهن مكاتب شعرنا عم يختنوا. وخامس كتاب اليوم جاي عمدو، وبصدر بيت الشعر بدي سكنو. مثل الحدود الخمس بصدرك انت، وجروح الله الخمس صدر بيسكنوا. قمح السقافي طل باللي تكلموا، شعر ونسر بالخليقة علموا. قبلي صديق الشيخ سامي بولمنى، شعره ونسر الرب وحده ملهمه. وبعده بهيج وجورج بشعره اعتنى، وحلق نجيب بنسر الله أكرمه. وعملاق صرح الشعر بستاني بنى، جوقه المخلة جوق إلا وحطمه. وصالح وغازي فيكن النصر اغتنى، ومعكن علي العطار فكروا ترجموا. ومحمود بو اسماعيل في انت وانا، قمح البيادر اسم مولود الهنا، علي المغلي شعر جاي قدمه. شكرا دكتور فادي على الكلمة الحلوة. إذا كل واحد يعمل كتاب وبدعيك تضيف له مغلي. شاعر مخضرم عبقري مخلص أديب، المركز باسمه بيكبر وبيفوح طيب. فوق المنابر كان مثل العندليب، تاريخ شاهد قبل مشاعره وشيء. ما بيقبل بقانون ظالم أو مريب، بده النقابة للبعيد وللقريب. ما بيقبل الشاعر إذا احتاج الطبيب ما يكون مضمون، الأمر واضح معيب. الحامل اسم لبنان بالكون الرحيب، لازم بلاده تعالجه حتى يطيب. يا جورج بو أنطون مشتارك كئيب، وكل شاعر حاسبك خيو الحبيب بلبنان كله. كل شعار الزجل يا جورج مش رح يقبلوا غيرك نقيب. كلمة رئيس نقابة شعراء الزجل في لبنان الشاعر جورج أبو أنطون، يا تفضل. يسعد مساكم جميعا. أنا بدي أقول باسم نقابة الشعراء، انتو خلف نجاح النقابة، انتو خلف نجاح الزجل اللبناني، لأنه الزجل بتشجيعكم له قدر يوصل على المجالات العالمية، قدر يصير هو الممثل الوحيد للتراث اللبناني. بدي أقول يسعد مساكم ومسا الزجل اللبناني، يسعد مسا الحفل الملاني ورود، يسعد مسا أهل الكرم والجود، يسعد مسا مشايخ الإيمان، يسعد مسا البلدية على المجهود، يسعد مسا الحركة ومسا الشبان لإيمانها بلبنان ما له حدود، ويسعد مسا الصداقة للإنسان لرئيسها الفخري الوفي محمود، ويسعد مسا الثقافة بلبنان وغازي صعب هل بيننا موجود، ويسعد مسا كفر نبرخ الوجدان العطرابها كبرت بيوت العز وعحجارها كتف السما مسنود. كفر نبرخ صدتك أنا هالعصر وقلبي على أرضك وصل قبلي، ومرقوا عيوني تحت قوس النصر وشافوا من تراب الوفا جبلي. الضيعة اللي فيها الكوخ مثل القصر، يا دهر ضيعة مثلها جبلي. ضلوا كفر نبرخ بهاك العصر يوزع قمح حتى وصل محمود ومنه أخذ البيادر وسبلي. بتشوف شوف المجد وتعلى، بتصير أقرب عسمع الله، وبتشوف أهل الحكمة والمعروف، وبتشوف مؤمن للسما صلى، وبتشوف سحر من السما مقطوف، ولوحات فيها المبدع تجلى، وبتحس لما بتوصل على الشوف واقف عسلم مجد من لبنان وفالش عيونك عالدنيا كلها. مين قال أصحاب الوفا قال له والناس من زرع الوفا ملوا؟ للناس يلي بالوفا بتنقاس بعدهم رجال الدين بيصلوا. ويا ابو اسماعيل يا شاعر الاحساس، قمحك طلع مزروع بمحله من محبتك من خدمتك للناس، الزرع اللي زرعته عم تستغله. الاستاذ بعلم النحو والصرف بيعلم الورقات على الزقفة، وايد الموسيقى بتستغل الظرف تتعلم الاوتار عن نقفة، والشاعر بيصرف حياته صرف عمنبره تيكبر الوقفة، وتا يربط بشعره الحرف بالحرف، بيشيل من خيطان عينه خيط وبيشيل من قلبه الوفي شقفة. كتابك غني وبريشة المبدأ انكتب، مثل العم يحط الملبس بالعلب، وشعرك وفا وصدق ومعاني والتزام، شعرك بقلب الكاس إلها من سكب. كتار اللي زرعوا ورد فتح بالكمام، وكتار زرعوا كروم عسروها عنب، وانت اللي وحدك بميازين الكلام قدرت تزرع قمح بحروف الذهب. كتابك غني، كتابك من الوجدان، كله صور بالفكر محفورة، حامل عصفحاته حلم إنسان، وتاريخ حامل 1000 أسطورة. بيحكي عن الضيعة وعن البستان، وكروم بالكاسات معصورة، وعن نهر كارج بين هالوديان، وجبال فيها ملاعب نسورة، وعن شعب حامل ثورة الإيمان خلى الدنيا بالعز مغمورة، وعن جيش بعده بساحة الميدان كله فواج سباع ونمورة، وعن شاعر معبى الدنيا قصدان وأبيات بالإبداع مشهورة، وعن بنت حلوة جفنها نعسان عم تلبس من الورد تنورة، حتى القمر والشمس على لبنان نزلوا يعبوا من كتابك قمح وياخدوا عن بيدرك صورة. شكرا يا ريس على الكلمة الحلوة، شكرا. رئيس النقابة. يا ربي يا ربي رد شبان اللي غابوا على لبنان طيصون وترابه. شباب الشعر مش ضد اللي شابه، مع الكلمات مثل شموع ذابوا. الشاعر رافقه بجولة عذابه، معه بوقعه صفحة كتابه. قبل اليوم منبرنا ورحابه في شحرور مسمر له خشابه، زجلنا وزع وعدد بوابه، خطابه زين وركز جوابه، فغالي كل ما بيندق بابه، مع بسام بيجمع احبابه، مربي فاضل وعامل حسابه، البيدر طاب والقمحات طابوا، كل ما كلمته الشايب بيسمع بده يرجع يجدد شبابه. كلمة حركة لبنان الشباب بعد أن اعتذر مسؤول الإعلام فيها الأستاذ نجيب منصور، يلقيها الناشط الاجتماعي والمدير والمربي الفاضل حامل عدة أوسمة في مجال الثقافة والأدب والشعر الأستاذ بسام الفغالي. أهلا وسهلا بك في كفر نبرخ ممثلا للشباب وحركة لبنان الشباب، تفضل. مساء الخير جميعا. يمكن بقدر اني نط شوي لمطارح تانية. الواقع الحالي المرير بيتطلب وبيسمح لي اني اعطي بعض العناوين ولن اطيل. اول شيء بدي اشكرك شاعرنا الكبير الصديق محمود ابو اسماعيل، حتى نكون بحفل توقيع كتابك، وبزيد الفرح وقت بتكون أقدمت على نعم الاختيار باختيارك مقدم لهذا الحفل، لهذا المهرجان، الأستاذ سليم أبي غانم. حضور الكريم، لعل أسوأ ما تمنى به أمة أن يفقد أفرادها الثقة بعضهم ببعض. فقدان الثقة يجعل من الأمة فردا، والثقة تجعل من كل فرد في الأمة أمة. ويوم توحدنا على جغرافية الوطن 10452 كيلومتر مربع، لم نتوحد على تطلعات إنسانه، على أحلامه، وعلى آمال اللبنانيين المشتركة. أوجدنا وطنا بالمساحة وأهدرنا مساحات كبيرة بالقيم. نحن اليوم وأمام هذا الواقع الذي نحن فيه نعلنها صراحة، وقد خاطبناها قبلا وقلناها قبلا، وأنت يا أستاذ أنطوان سعادة رددت معي فيما قلت والكثيرين في حفل توقيع كتاب شاعرنا الكبير جورج أبو أنطون. نحن الآن للحقيقة نريد وطنا كبيرا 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 على قدر طموحات شعبه، أدبائه، شعرائه، آبائه، شيوخه، مبدعيه ومفكريه، وليس صغيرا صغيرا على حجم تفكير بعض مسؤوليه. وحتى أخرج بمشروع جديد، وهي نوع من النكتة هالمشروع اليوم، لأنه نحن عم نوقع كتاب ما في أحلى منه مشروع، بس هالوطن تنقدر نوصل له بده حلم، والحلم مش موجود اليوم صدقوني إلا عند الشعراء، ونقابة الشعراء فيها من كل الطوائف والمذاهب، وبيتحاوروا وبيلتقوا وبيطلعوا كلهم مبسوطين. هون هالمشروع مؤلف من 3، ما عليه، هي نكتة بس ما حدا بيعرف، بس كل شيء ببلش حلم. أول شيء هيتو تنعمل نظام جديد، أول ما بيحكموه بأول فترة زمنية هن شعراء. يا خيي شغلة واضحة، وين ما بتفتش على الحلم، وين ما بتفتش على الأمل، وين ما بتطلع وعم يرسم لك لبكرة بتلاقيهم عند شعراء. ومطرح ما بتروح وبتلحق رجال السياسة اليوم بيقولوا لك الله يستر من الغد الآتي والآتي أعظم. في المرحلة الثانية طبعا تنصنع الدولة، بدهم يجوا رجالات القانون، العاملين بالمجتمع المدني، بيجوا هالناس هودي بيمشوا فترة ثانية بينظموا على أحلام شعرائه، لأنه فعلا هالوطن كبير ما بيجوز إنه يكون صغير. بيجوا شعرائه، بيجوا ساعتها رجالات القانون، ومن بعدها تجي طبقة نظيفة تحكم هالوطن، وإذا حكمته تحكمه على قد أمالكم وأحلامكم وعلى قد أحلامك يا محمود أبو إسماعيل يلي مجمع الناس هون بالزمن الرديء. منيح اللي في ناس بتستمع للكلمة وبتحب الشعر. حتى ما بيعد كثير، ما نحن بلقاء، وهاللقاء بكتابك بدي ارجع في مساحة للحلوين الموجودين معنا. جيت فتش بلحظة من اللحظات عم خدي، لقيتك يا أستاذ محمود اخذ المخدة ونايم علي مرتاح. أنا شوي بدي استعير مخدتك تقول للحلوين خدك عطر مندي فوق خدك، عطر مندي فوق الأزهار، وصدرك سرير مهدي طفلين صغار، عنهم ابعد ما بدي، بدي شنهار اخفى عفرد مخدي بين الطفلين. بدنا نحلحلها شوي يعني تما تضل. منيح منيح. انا لقول لك لانه كان اخذ المخدة عم فتش عليها لقيته نايم ومرتاح. يلا يحقق الحلم حبيبي حبيبي. ونرجع للواقع اللي نحن فيه. احد المؤرخين والمطلعين على الواقع اللبناني طلعوا بهالناس، طلعوا بهالبلد، طلعوا بهالشعب، وفعلا هالزلمه هيدا تعجب. كيف تعجب؟ قال لهم يا عمي شبههم هاللبنانيين وعم يتقاتلوا فيما ينتظرهم من يريد ذبحهم. شبههم رايحين بالدنيا ومش عارفين لوين، بالوقت يلي امور كثيرة مش موجودة بايدهم. يا عمي اقل شيء، اقل شيء من هالمنبر، واسمحوا لي فيها، بس يجي مواسم الرشح شو بياخذوا يا فادي؟ مضاد تيخفف الرشح، بياخذ بنادول، وبأي محطة بياخذوا اشياء تتخفف من الضربات مش تتمنعها. طيب شو بدنا نحن نعرف انه بلبنان في ثلاث امور بتحمينا، يمكن ما ترد عنا الضربات بس بتخففها. وحدتنا، وحدتنا، محبتنا لبعضنا، واللي بحب بيعمل وحدة، واللي بحب بيعرف يسامح. ما في غير هالطريقة بنقدر نبني الوطن. حتى ما طول وما تواخذوني، يمكن استرسلت وبيعدت، بس أنا أخذت رصيد صغير بنص الكلمة، رحت للصبايا حتى مدت معي شوي. وحدة تانية ما بقى فيي، بدي أرجع للشاعر يلي أنا بفتخر إني أكون على المنبر وعم بحكي عنه فيه. أنا من بعد كل اللي حكيته بدي أقول لكم باسم حركة لبنان الشباب يلي امتدادها على مساحة الوطن، ويلي هي بتعتبر نفسها من المداميك الأساسية إلى جانب مؤسسة الجيش والشرعية اللبنانية الأساسية. الوطن اللي بدنا نستعيده رح استعيده معك، وبأفكار من أفكارك، وبأبيات من أبياتك. لبنان بعد البيدر المليان، sorry، لبنان بعد البيدر المليان، وبعد الكرم ببيوت مليانة، ببركة الإنجيل والقرآن وكتاب حكمة وشعب إنساني. بده الوضع يتغير بلبنان، ويرجع البيت يحن عالباني. لبنان رح يرجع مثل ما كان، وكل لبناني أصيل يعود يعتز لما يقول لبناني. شكرا استاذ بسام. احيانا الكلام النثر ابلغ من الشعر، بس بدك ترجع له المخدة لمحمود الليلة. انا ما على لبنان بلا مخدة. يا شعر بتسرح الكلمة بضلك، إلك بستان صاين عطر فلك، إلك أرباب مليانة ثقافة إذا ما صولوا اسمك يدلك. يا صاحب أرض بستان القوافي، يا جريس خالقك عالشعر دلك، بروكز سلمك صك الخلافي، على جوقة جبل قلبك تملك، انت عنوان كلمات اللطافة، بتضوي الدرب كل ما الليل حلك، وين ما كنت كيل الشعر وافي، انت سلطان على الكرسي بتبقى لا تفزع، ما حدا بياخذ محلك. مع الشاعر الصديق رئيس جوقة الجبل الشاعر الكبير جريس البستاني، والشاعر محمود أبو إسماعيل هو الشخص الثاني في جوقة الجبل. أهلا وسهلا بأبو عيد. يعني إذا كل واحد منا بده يقول له كلمة شكر لسليم بعيش في مطرح يا محمود. بيشوف بو اسماعيل عبابه هام الألم ما بين أصحابه، واعد يوقع والعطا طوفان، بيقول الله يبارك جيابه. لكن ما بدها المسألة برهان، ثروة غنى الشاعر بآدابه، وما في حدا طب يعرف بلبنان الشاعر من كتابه، ما فيه يعيش لكن قدير يعيش بكتابه. الشاعر الفيل حقوق وين هني، صفى كرم سايب حسب ظني، لا يواخذوني لو قلت عتبان ع مطربين المستوى الفني. بمقابلة كل ما شي مطرب كان، شو عندك مشاريع طمني، بيقول عندي أغنية ألحان فلان الفلاني وريشته بهني، ما بيذكر مؤلف عمر سهران ع كلمته صارت تجني. بيوت القوافي بيوت المعنى بيوت العتابة مطالع القصدان، من شعر غيري بيسرقوا مني، بجعلكوها بيطحنوا الأوزان حتى تصفي شغلهم هني. يا مطرب العالشعر مش سألان، مش كل شي بيمشي على الرني، تقدر تدوزن عود وين ما كان، وكل يوم فيك تجيب 100 لحن، لكن بلا شاعر شو بتغني؟ من مبدأ، من منطق المبدأ وضمير الاحترام، الرفقة معي ما بتمرق مرور الكرام. شاعر أنا وما بحب انعم بالغفا غير ما رفيقي نام عريش النعام، وما بخاف عقنديل عمري لو انطفى وما ضل في لي ذكر إلا حتى بالمنام، لكن بخاف بشرع مفهوم الوفا تخلص حياتي قبل ما كرم رفيق صار له بجوقي 21 عام. كلمة صداقة وحب بحكيها لرفيق أيامي ولياليها، في زرع يزرع شتل للزينة، وفي زرع للعيلة بيغنيها. شاعر أنا ومع خبرة سنيني بغربل وكل حبي بنقيها، ومعروف بستاني وبساتيني بالرغم ما أصناف ماليها، قاصد أبو فادي طيعطيني عن بيدر سبلة قمح طاروح حرقص زهور جنايني فيها. شعرك يا أبو فادي بأوزانه عم يغمر كتاب، تا يغمر كتابك بعنوانه. جمعت على بيدر شغل دياتك القمح اللي بيرضي ذوق طحانه. لكن نصيحة خي وحياتك حتى حقوق الجود ينصانوا، إياك تطعم خبز قمحاتك للمش معود على الخبز والملح يترك أثر على جوعة أسنانه. شعرك يا أبو فادي بأوزانه تيتوج كتابك بعنوانه. اجمعت على بيدر شغل دياتك القمح اللي بيرضي ذوق طحانه. لكن نصيحة خي وحياتك حتى حقوق الجود ينصانوا، إياك تطعم خبز قمحاتك للمش معود على الخبز والملح يترك أثر على طعمة أسنان، على جوعة أسنانه. فاخر يا محمود بعلا الجنحين، عندك غزارة فكر يخزي العين، وما طالما أحبابك حواليك تقدر بكل موقف ترجح عين. ومن عاطفة قلبي اللي بتهتف ليك بقول لك لا تسأل ع زمانك وين، الست كتب بعدهم قلال عليك. الله يطول عمرك ويحميك تا كل عام توقع كتابين. شكرا أستاذ جريس البستاني شاعرنا الكبير. باسم الصداقة وفلسفة أفكارها، الشعر حارس بالمحبة ديارها. من ضيعتي شاعر مشي بمضمارها، وارث وزارع عطر مع أزهارها. صادق وفي محبوب من أبرارها، شيخ القوافي وشيخ دين بدارها. شكرا سيدي. صادق وفي محبوب من أبرارها، شيخ القوافي وشيخ دين بدارها. ما بيترك الوردي الشاف زرارها إلا ما يقطف بالربيع قمارها. حتى القصيدة الوصلت بمشوارها بتظل نتفي حافظة أسرارها، وحتى قوافيها تفوح بطيبها بدها شي نقطة عطر من عطارها. الشاعر علي العطار، الشيخ والشاعر علي العطار، قريبي وابن بلدتي الكريمة، هو رئيس جمعية الصداقة الذي يرأسها حاليا أيضا رئيسا فخريا لها الشاعر محمود أبو إسماعيل صاحب ديوان قمح البيادر. والكلمة الآن باسم جمعية الصداقة للشاعر الشيخ علي العطار. يا كفر نبرخ ما أحلاكي، يا كفر نبرخ ما أحلاكي، يا عروسة شعر بهواكي. ما كنت على المنبر قصيدة حكيت لكان في روح لولاكي. يا كفر نبرخ ما أحلاكي، يا عروسة شعر بهواكي. ما كنت على المنبر قصيدة حكيت، ولا كان في روح لولاكي. انت يا جني أرضها استحليت، طفل إله الكون رباكي. صرت صبية بسحرك تغنيت، وكرمالك دموع الفرح باكي. فيكي طبيعة مروجها حبيت، بخيوط خضرة محيك حياكي. ما بلحق بقلك عمنبر بيت تشوف تاني بيت حياكي. ويا موهبة شعري يا بنت البيت، يا ملاكي بحب ملقاكي. باسمك شعر عن ضيعتي غنيت، عن ليلته غنى بزمان وقيس، باسمي أنا غني على ليلاكي. يا موهبة شعري يا بنت البيت، يا ملاكي بحب ملقاكي. باسمك شعر عن ضيعتي غنيت، عن ليلته غنى بزمان وقيس، باسمي أنا غني على ليلاكي. جينا بجمعية صداقتنا، من القلب نهديكن محبتنا، ومع كل خفقة يرقصوا الحبات رقصة زهر بمروج روضتنا. وكل ما علينا تشوهروا الأرزاق بقمة جبل عنوان عزتنا، يودوا لهم الإخوة مع الخيات منهم تحية سنديانتنا. ومدام قوتنا بصفى النيات، ومازال زرع الخير غلتنا، عيلة غنية مرسملة بكلمات مصدر غناها من حضارتنا. وعيوننا معكن لها جولات، وفيكن يا أغلى الناس نظرتنا. بالعين انتو النور للنظرات، وتنظل منكن نستمد النور، ضووا على جمعية صداقتنا. يا شعر يا رفيقي ع خط السير، بتشبه حمام الرسل داعي خير. عشت بحنيني ورقة شعوري، وترديد كلماتك أغاني الطير. بعشق مثل تنقدسه ضروري، جارك إن كان بخير انت بخير. نهجو بكلام الشيخ والخوري، القالوا سوا نحن رسالتنا رسالة محبة بين خلوي ودير. بعشق مثل تنقدسه ضروري، جارك إن كان بخير انت بخير. نهجو بكلام الشيخ والخوري، القالوا سوا نحن رسالتنا رسالة محبة بين خلوي ودير. يا موطني فيك بعيوني بجول، وقلبي الوفي بمحبتك مشغول. بعمري المضى معقول انسى سنين، وعلى العمر تا انساك مش معقول. نحن بجبلنا أرز خلقانين، وعز الأرز تاريخ ما بيزول. شرشوا بخلوده مرافق التكوين، إن كانوا طريقه بالتراب نزول.